اجيو نطيبوا هاد الدجاجة اللي كتجي كتشهي. اول حاجة غادي ناخذوا الموس وغادي نشرطوه هكا باش تدخل لها ال marinade. غادي نديرو شوية ديال البزار، الكمون، غادي نضيف سكينجبير اللي طري، نتوما تقدروا ديروا غير بودر، معلقه ديال la moutarde، شوية ديال الزعتر وشوية ديال الازير. غادي نديروا رشه ديال الحامض ومن بعد غادي نديروا الملحة على حسب الذوق. غادي نديرو جوج الريوس ديال الثومه، نخلطو كلشي حتى تدخل هاد التتبيله هادي للدجاج مزيان. ومن بعد غادي نزيدو شوية ديال الزيت ديال الزيتون. واخر حاجة غادي نجيب واحد البصيله اللي مشلضه ونحطوها فوق الدجاجة ديالنا. انا درت هنا شوية ديال السودانية، تقدروا نتوما ما ديروهاش. غادي نغطيو papier cuisson و papier aluminium وندخلوها للفران حتى نحسو بها طابت. من بعد غادي نديرو هاد الصلصه المرافقة، la sauce كتجي خطيرة. غادي ناخدو ياغورت طبيعي، شوية ديال الطحينه، توم بودغ، البزار، غادي نخلطوهم كتجي واحد la sauce.